فيني بعرضه. ادعس ready. يلا ready. يلا خوش خوش خوش. يلا. اي والله ما فرحتونا على ال drop يا رجل، ولا طلقة. ايش؟ كيف؟ تعال زياد، تعال، هيا تعال تعال تعال، هيا تعال. يلا اكبس اكبس من قدام، اكبس. ايوه اكبس. تعال. ايوه ادقع، ايوه ادقع ادقع. ايوه العب من تحت انت يا عكود يا عكود. طلع هذا الجاي. أربعة أربعة معاه. كانت الببجي القتي. ايش هذا؟ وراها وراها جيبوها القتي. والله يا شباب وينكم؟ فيقين فيقين. وراها تعال، بدها تنتحر هالقيت. يلا مين بدنا نتزنى؟ هاي الحلقة رجع فينا الجيب. واللي قبلها سجلناها وبتشوفوها على قناتي على ستار تيوب على اليوتيوب. ايش سجلت؟ فضيحة، هي مش قناة. مش مشكلة، بس خلصوا اللعبة فوتوا على القناة وسجلوا. يعني اعملوا صح. انا اخش اقول عن حالي سواق الجيب. واقول لولا مهارتي في السواقة كان ما عمرنا متنا. هيا علمت لك على الخريطة، ايش رايكم؟ عجرن الله يسعدك. الله يخليك، انا دافع 2 شيكل. احمد. 2 باكي. الشارع عندك؟ لا ما جاش لسه. الو الو، وين نزل؟ انا مش في المكتب، احمد في علمك مكان نزلته مكان ثاني. شوي وبدي اطلع. وين بدك تيجي؟ وين نزلتونا؟ المية نزلنا. طيب يلا هيني جاي. روح على اليمين، روح على اليمين، روح على اليمين. قدم قدم قدم. شوف طخ جا. لا خلي الولد يجيبها. رقم 4 بشر لحاله راح. بحب اشرد انا. يلا روح. هذا في الدار. روح روح روح. ايوه. وين؟ في قلب البيت هذا؟ شوف في شباب. هي هي قدام اهرب زيها زيها. اخذ سلاح، اخذ سلاح يا نمرة 2. خش عليه انا وياه. خذ وينه؟ بوكسات، يلا بوكسات. بوكسات لا تنشوه. الحق الحق الحق. تعال ابن الوسخة. مت انا يا شباب. بس نحييك شوي بس. خلص خلص سيبوه، شغله شغله شغله. ارجع ارجع. صفى دم، صفى دمنا ابن الكلب. تعالوا على البراكس نشوف لنا حي. تعالوا والله فاضي البراكس يا حبايب. في حد فينا ضل عايش؟ انا عايش. متصوب. رقم 4 بعيد. طب بدنا سلاح. روح يلا كوكو. رقم 4 نزل، لقى واحد في ايه؟ بلشوا حجار. اجا واحد. تعال على الدور يا احمد، تعال على الدور. سلامات والله، بس شوي عشان اللعبة مسلية، ولا كان زياد بيلعب معي. تعال تعال يا احمد، احمد تعال تحت. احمد تعال هان يا احمد. هيني في قلب الدار يا اخو. يا عمي تعال. لو مساعد اني دور. تحت. طب يلا هيني. تعال تعال. راحت عليك يا بشار، راح عليك يا بشار. تعال تعال نمرة. وين نروح؟ تعال وراي، تعال تعال عند نمرة 3 بقول. معاذ معاذ وينك؟ انا جاي. انا بدي دم، دم ماكل زحل. هذا الشاب خبطته بوكس ضل يجري. هو ضايل له بوكس واحد بموت. طبشته انا. فين؟ والله ما في حاجة مش. تعالوا عندي، تعالوا، هاي الدار اللي انا فيها. تعالوا الدار اللي انا فيها فيها سلاح. جاني واحد ابن الكندرة. وين جاي لك؟ وين؟ طخني انا. وين هذول؟ مش واحد. وينهم وينهم؟ يعني ساعدني رقم 1 جاي عندك. تعال انزل انزل. ايه طخني هي على السطح. تعال تعال بسرعة بسرعة. نص سطح. طخني ابن الوسخة. يلا يلا ماشي. لعبنا لك لعبة هواء تاريخ. حق على اللي نزل. قلنا له علمنا له يروح يمين شمال، راح يمين كن. اب زياد اضغط ready. نقلت عنده انا شباب. بي هذا ابو زياد طلع. طب انا لعبت في الارض نقلت شو اسمه عنده. كيف ابو زياد؟ احمد انت اللي انت عامل ready. ها هاي ready. انا بلعب نقلت التحكم عنده، كيف بدنا نطلعه هال game؟ طب يلا ماشي. فاضي. هاي اطلع يلا. طب ايوه ايوه ايوه. ابعتوا full يا شباب. يلا. عملت اخوي خاصية ال head، اشوف هاي عملتها زي خاصيته وهو ورا شجرة يعمل هيك، طلع الزرين. هاي هاي. مبروك. هذا هيك وهذا هيك. ايه على النت دخلت على هذول انا وبزياد، عمل لي إياه. كيف تعملهن عن طريقه الف وانت ورا الشجرة ولا ورا حيط تعمل تشيك بتطخه. بوشنكي ولا بعيد بعيد؟ لا بوشنكي انا بجيبكم على طراف. انا بجيبكم. بتيجي على ايش بتسوي؟ كاش تلعب؟ ايه؟ ماشي حياتي انت. سلام. سلامات يا عم، كيف حالك؟ على الضبط اجت معنا المقاس. روح روح اجروا. يا لطيف والله ماني شايف حاجة. بلش الطخ يا شباب. هي واحد، في واحد حوالينا، في رجلين يا شباب. خليكوا جنب بعض. هيو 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 على الزاوية ورا الدار. هاي الدار. قدامك، ورا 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 عنا، قدامك قدامك نمرة 2 قدامك. في واحد هان. ايوه خلص ايوه قتله. في واحد هان هان. ايوه نمرة 2 تعال معاي. رقم 1 لا رقم 3. رقم 1 انا. هي في واحد هان في المنطقة هاد. هيو هيو خلص قتلته. واحد يطلع على الدار يطخه من فوق. كانوا اثنينهم. هاي في واحد هنا قتلته هنا، وفي واحد قتله رقم 4 على ما اعتقد. في ضايل كمان واحد هان، من 3 كانوا. وين اللي بشوف، اللي بشوف على الخريطة ايش يقولنا على السريع. على طلاق يا احمد احلى لعبة. انا بلعب معاهم الشباب قاعد. شباب لما تحددوا مكان واحد حددوا عن طريق الرقم. ماشي ماشي، بعطيك الدرجة على طول. طب في قصف كله يخش في الدور هذه. ولا كتبتنا يا معاذ، ذبحتنا. سلم عليه. يا رب انا قتلتك. خليها على الله بس. وتشوف طلع خربان. طلع في شنك. قال مصفح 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 وفي الاخر جابنا ارض. تصفيح غزة طلع. لا والله جبل البلد يا اخي. هذا البوت. واحد بقى 3 ايام فتح فيه. شو؟ قديش حقه؟ يا ابني حطيته يا ابني هالجيد وقبضني. قال بيقول لي بكره بجيب لك من الدار. طب هات مصاري من اللي معك، عليه الطشق ما فيه ولا ليرة. والله ما بعته الا شيك. بس واحد. سلام والله تسكت. والله حقه 500 شيكل يا 400. فكر انت. شو يا عم عادي. انا بقى انا بدي اشتري بوت بكره رايح على الزلمة اجيب واحد من المخراز من بوات، من البوات الفخمه. يا عم اشتري حدا ماسكه. ويش وضع؟ يلا يا راجل موتوا. حتى لسه ننزل نصبر قد بننزله. يا راجل موت يا راجل، اطلع منها خلاص. وين الناس يا شباب؟ فيش حدا نكتلوه؟ اصبر بس انسى. بوشينكي المشهور بوشينكي. بوشينكي انزل. نزلنا بوشينكي فيش حد. كأنه من كتر ما يقولوا بوشينكي بوشينكي بطل حد ينزل فيها. الكل بخاف منها. هاي طلبتهم. وين؟ كلكم توجهوا مكان الطخ. في لسه في واحد، في واحد. الله يرحمه، الله يرحمه. السلامة. لسه في واحد. الله يرحمه. برضه الله يرحمه. هاي طلقتين عشان يموت الزين. لا بنكتل فيهم احنا، ايش حد؟ في واحد والله ما نعرف شو اسمه اللي بدالك نزل. لقيت بنزله. واحد اسمه كريم. واحد اسمه كريم. كريم، انا ما بعرفش اقرا انجليزي انت عارف. لا قول هذاك قال قناتي. لقيت بسأله. اسمع اللي قلت لي عنه الفيديو في قناة ايش بدك تنزله؟ ستار تيوب. ار تيوب؟ ستار تيوب. ستار تيوب. ستار تيوب. اكتب في خلص الاسبوع الجاي بقول لك بده وقت. اكتب في جوجل ستار تيوب افتح. او في او في في حد عليه طخ يا شباب؟ بضل بالمرة. في قصف يا شباب، دير بالكم ال drop حينزل قريب هان في المنطقة. حبيبي لو اجى ال drop عندنا معناتها كل 4 واحد بدهم يجوا عندنا. طب تعالوا نمشي احنا نروح على نص الدائرة، يعني ايش بنستنى؟ طب بس نلم حالنا. والله دواء ما لقينا، مش عارف ايش قصته الدواء. فيش دواء بالمرة، لقيت سلاح ولقيت سكوبات ولقيت هذا بس فيش دواء. هاي اول شيء. والله انا تو اول مرة الاقي، اول مرة الاقي. هاي لقيت 5 وحدات من الصغار، كويس. خلص القصف. شوف السيارة. ليش السيارة؟ احنا في نص الدائرة، كويس هتصغر عنا الدائرة اصلا. لا مش سيارة. خليها بس تصغر، بس تصغر نحدد وين نطلع. طيب ماشي. في حد معاه scope 8 يا شباب؟ لا معي 6. مد 8، مد 8. اذا لقيته بنجيبه. معي كار، معي كار. مين بطوخ؟ انا رقم 3. ماشي اذا لقيناه الك. قطع اهلك. مين معاه scope 8؟ حدش منا 6 معانا. 6. لا لا. طب ايش، يلا تتحركوا ولا بدكم تضلكوا هان؟ هنا هان بنشقلب. كمان كار، اذا حد بده يحمل كار. عند مين؟ عندي، عندي. هذا عملك عليه اشارة. واحد. تعال معي نطلع له، يلا اطلعوا له. 255. I got supplies. 255. خلينا نروح نشوف. وينه؟ 200. منطقة هي. ايوه هنا هنا. وينه؟ على ال 235 هي. في حد ثاني ورا الكل. وين؟ لا في واحد بطخ فيه من ورانا ورانا. اي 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 اي. ذبحنا ابن الكونغو. وين وين وين؟ والله ما عارف. Enemies ahead. وين شفتوه؟ خش في الدار. هيا اني دار الزرقاء. واحد قرب علي. الدار الزرقاء خاش. واحد جنبي. Ahead. ايش؟ بسرعة تعال وراك، عيني وراك. اجانا واحد، تعالوا اسعفوه، تعالوا بسرعة، هاي في واحد جاي علي. انا بسعف في واحد، في واحد جاي على شقتنا. عالج حالك بسرعة، هاي في واحد ورانا. احتمال يجي لقيته. جواك. هاي نزل، نزلته. في واحد انا شفته في المنطقة هادي، انا في واحد في المنطقة هادي شفته. بس وين وينه؟ ورا الجب، ورا الهادي، في المنطقة هادي شفته. مش عارف وين راح. شفتوه؟ شفته رقم 4؟ انا مش شايف حد من عندي. في واحد وانا بعالج فيك شفته. في واحد قتلته تو، يمكن هو. رقم 3 مش رقم 4 أنا. رقم 3 مش رقم 4 أنا. طخ علي، طخ علي، وردي ذبحني، قتلني. وينه هذا؟ من ورا اجاني. تعال تعال ورا الدار، تعال. دوي دوي والله ما تكشف حالك، تكشفش حالك. طخ هيك. هذا دير بالكم كاتم صوت بعيد بعيد. اخو الشلن. لقيتوه؟ هاي واحد هان. وين؟ عند رقم قديش؟ انا مش شايف، مش عارف يا بني. عند رقم 2. في عندك شباب انا واحد. اتصابت، انا اتصابت يا شباب، رحت انا يا شباب. وينك انت؟ رقم 4. طب يلا جيتك جيتك جيتك. موجود فوق السطح. خليك قاعد طخ علينا وردينا عن والد وعرس. طب تعال تعال اسعفنا احنا اثنين. في واحد، في واحد بطخ لسه، في واحد بطخ بتقول لي قتلته. ايوه قتل. رقم 4 تعال اسعفني. رقم 10 كويس. هايو جنبنا باقي متخبي ابن الشرموط. واحد باكي في البناية هذيك قتلته. انا لقطت لسه، انا لقطت الناس ما سابع. يا ابني خد يا ابني.